ثم مرض هذه العقلية تاع شكوبي هذه، جايين ديرتوا لنا الديكتاتوريه هنايا في حتى في الخارج، الديكتاتوريه تاعكم بني عميس وتمدوا في les billets les influenceurs نهار طول عمرهم. المشجع الحقيقي الجزائري في l'Algérie كاع jamais شفتو، jamais. ديما يجيبوا له دجاجين. تجي لهنا لفرنسا، الطاليان ولا n'importe quel pays وين نلعبوا، واش يصرى؟ يروحوا يمدوا les influenceurs اخوتي، يروحوا يمدوا les influenceurs، يمدوا الهجاجين هذوك الخامجات العريانات. المرة اللي فاتت ما حبيتش نهضر، كراو لهم في l'hôtel تاع جوفنتوس juste قدام ستاد، و les invitations مدوا فيهم لتحت ولا تيكيات. انا ما يهمنيش، ما قلتلكش اعطيني ticket. ثم مرض هذه العقلية تاع شكوبي هذه، جايين ديرتوا لنا الديكتاتوريه هنايا في حتى في الخارج، الديكتاتوريه تاعكم بني عميس وتمدوا في les billets les influenceurs نهار طول عمرهم. المشجع الحقيقي الجزائري في l'Algérie كاع jamais شفتو، jamais. ديما يجيبوا له دجاجين. تجي لهنا لفرنسا، الطاليان ولا n'importe quel pays وين نلعبوا، واش يصرى؟ يروحوا يمدوا les influenceurs اخوتي، يروحوا يمدوا les influenceurs، يمدوا الهجاجين هذوك الخامجات العريانات. المرة اللي فاتت ما حبيتش نهضر، كراو لهم في l'hôtel تاع جوفنتوس juste قدام ستاد، و les invitations مدوا فيهم لتحت ولا تيكيات. انا ما يهمنيش، ما قلتلكش اعطيني ticket.